السلام عليكم. ان شاء الله غادي نديرو الكوريكسيون ديال ليكزارسي نيميرو 2 بطبيعه الحال في ليكزامان 2010 اللي غادي نهضروا على لي نومبر كومبلكس. لا بروميير كيسيون طلبوا مني لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون سويفونت بطبيعه الحال دون سي. ليكواسيون سيكري سو لا فورم z carré moins 6z plus 10 est égal à 0. نجيو نخدمو هاد ليكواسيون بطبيعه الحال en utilisant le discriminant delta اللي هو b carré moins 4ac. عندنا بطبيعة الحال b هي moins 6 le tout carré moins 4 fois a اللي هي 1 fois c اللي هي 10. عطينا هنا هي 36 moins 40. 36 moins 40 c'est moins 4 inférieur strictement à 0. وتجينا تقول l'équation admet deux solutions de nombres complexes, d'accord, complexe conjugué. Deux nombres complexes conjugués sont les Z1 et Z2. Z1 est moins B moins I racine carrée de moins delta sur 2A. Z2 est moins B plus I racine carrée de moins delta sur 2A. واش يديرو بجوج ديالهم بجوج واش يدير Z1 كتساوي Z2 بار ou bien Z2 est égal à Z1 بار قواعد قريناهم. moins B هي moins 6 مع الموان هادي هي 6 moins I racine carrée de moins delta يعني racine carrée de 4 كان sur 2 fois A c'est 2. هنا 6 moins 2i sur 2. واش ولي عندي هنايا غادي نعملو بواحد لو 2 اش بقى عندي هنا 3 moins i ونختازلو هادشي اللي عندنا ها هي هادي زد 1 صافي. غنجي هنايا ونقول بان زد 2 est égal زد 1 بار اللي هي 3 بلس i. صافي مزيان. دونك هادي هي لا دوزيام سوليسيون. صافي تجينا نكتب دونك la solution dans l'ensemble c'est عندنا 3 moins i وعندنا 3 plus i. هادو هما les deux solutions les deux nombres complexes conjugués واحد le conjugué de l'autre. صافي. هادي la question numéro 1. ندوزو دابا la question numéro 2. Alors pour la question numéro 2 on considère عطاونا un plan un repère اللي هو orthonormé direct وقالوا لي بان عندنا لا فيكس دو ا هي بتيتا 3 موان اي لا فيكس دو بي هي بتي بي 3 بلس اي لا فيكس دو سي هي بتي سي تيغال 7 موان 3 اي وقالوا لي بان لا فيكس دو بوان ام راه هي زد ولا فيكس ديال ان بريم راه هي زد بريم وقالوا لي لا روتاسيون دو سونتر ا اي دونغل بلس سور 2. لا كيسيون دابا اللي باغي هادشي غير معطيات. La question numéro 1 montre que z' est égal iz plus 2 moins 4i. يعني هنا خدامين ب z' en fonction de z. باش نجاوب على هاد لا كيسيون بطبيعة الحال راه عندنا لي دوني. أول حاجة غادي نجيو هنايا ونكتبو اون ا كنتو غنترجمو هادشي هذا لا روتاسيون خدامين بالروتاسيون ديال اش عندنا ام يعني ان بريم ليماج دو ان با لا روتاسيون ار ولا روتاسيون عندنا جوج الحوايج عندنا لو سونتر اللي هو ا وعندنا الزاويه اللي هي الفا. هادشي ايكيفالون خاص تكون حافظ هاد الصيغه اللي غادي ندير دابا اللي هي زد بريم تيغال ليكسبو ديال اي الفا فاكتور دو زد موان بتيت اوميغا بلس بتيت اوميغا. هادي قاعده ولكن هنا بتيت اوميغا راه ما عطيناش هما اوميغا عطينا ا يعني خاصها تكون اصلا بتيتا وهاد اوميغا حتى هي خاصها تكون بتيتا. انت غدير ليه بتيت اوميغا اللي حافظ انا ما طالبش منك كاع بتيت اوميغا يعني بتيت اوميغا هي لا فيكس ديال غران اوميغا. اوميغا ما كايناش كاع في التمرين دونك انت ماشي تحفظ القاعده باوميغا تكتبها ليهم ما تكتبوهاش. غنكتبوا لو سونتر اللي عاطينا ا نكتبوا ا بي نكتبوا بي سي نكتبوا سي مزيان وهاد الفا هي الزاويه عاطينا كلشي. صافي تجي هنا دير هي زد بريم est égal l'expo ديال اي بلس سور 2 حيت الزاويه عوضنا الفا بلس سور 2 فاكتور دو زد موان بتيتا فينا هي 3 موان اي مع القوس خليناها هكاكا هنا بلس عاوتاني بتيتا اللي هي 3 موان اي
وهنا نكتبو عاوتاني équivalent z prime est égal l'exponentielle ديال i plus sur 2 facteur de z moins 3 plus i هادشي كامل plus 3 moins i. صافي بقى لي المشكل دابا غير ديال l'exponentielle ونجي نكتب لهم avec l'exponentielle ديال i plus sur 2 est égal هي الكوسينوس هذه كتسمى فورم اكسبونسيال غنرجعوها فورم تريغونومتريك باش يمكن لينا نرجعو عاوتاني فورم كوا الجبريك. يعني الهدف ديالي من لا فورم اكسبونسيال لا فورم تريغونومتريك لا فورم الجبريك. صافي مزيان فورم اكسبونسيال لا فورم التريغونومتريك لا فورم الجبريك. نجيو هنا الكوسينوس زد بي سور 2 بلس اي سينوس ديال بي سور 2. وطبعا حنا عارفين بان الكوس زد بي سور 2 سي 0 سينوس زد بي سور 2 سي 1 فوا اي سي اي. يعني هاهي هذه كتسمى فورم الجبريك وهذه فورم تريغونومتريك وهذه فورم اكسبونسيال. هاد اي دابا غنعوضها بلاصتها غنحيدو دابا لا فورم اكسبونسيال نعوضها بلا فورم الجبريك ديالها. لا تكتب لي ايكيفالون لاش زد بريم est égal اي ها هي فاكتور دو زد موان 3 بلس اي بلس 3 موان اي. وتجي نكتب ايكيفالون زد بريم est égal دير عملية النشر دابا هي اي زد موان 3 اي اي فوا اي سي اي كاري سي موان 1 هي موان 1 بلس 3 موان اي. ونجيو هنا نكتبو ايكيفالون زد بريم est égal à اي زد موان 3 اي موان اي سي موان 4 اي ها هي موان 1 بلس 3 سي بلس 2. شوفوا هاد الكتابة عافاكم اخر وحدة ها هي زد بريم ها زد بريم اي زد ها اي زد موان 4 اي ها موان 4 اي ها 2 ها 2. دونك فعلا هادي هي لا فورم اللي باغيين بهاد لا ريداكسيون هادي. هنا سالينا لا كيسيون 2 ا اللي هي لا ديمونستراسيون. يعني بحال كنكتبو on va écrire z prime en fonction de z هي اللي وصلنا ليها. ندوزو دابا لا كيسيون اللي من وراها. Alors pour la question B, قالوا لي vérifier que C' l'image de C par la rotation R et que C' يعني que C' est égal à 5 plus 3 يعني la question. ولكن كون vérification يعني نحاولوا نستافدوا من السؤال السابق. نجيو هنا اول حاجه نكتبوا on a la rotation d'accord de C égale à C' يعني C' l'image de C par la rotation R. بطبيعه الحال لو سونتر بقى هو اللي هو A والزاويه اللي هي الفا. هادشي ايكيفالون ا كوا؟ ركزوا معايا مزيان. كنا ديجا درنا الكتابه ولكن دابا غتبدل. مابقاش تقول لي دابا زد بريم ايت ايغال. كنا قلنا زد بريم دابا نكتبو سي بريم ايت ايغال اللي هي درنا هنايا ليكسبو ديال اي الفا فاكتور دو بتي سي موان سميتو لو سونتر اللي هو ا بلس بتيتا. هذه الكتابه اللي خاصك تكتب. عاد تجي لهنا ودير بان سي بريم ايت ايغال l'exponentielle ديال اي بي سور 2 وهنا بتي سي موان بتي تا بلس ا. هنا عوضنا غير بي سور 2. دابا يمكن لينا نمشيو نعوضوه. نجيو هنا نكتبو بتي سي بريم ايت ايغال l'expo ديال اي بي سور 2 بتي سي او موان بتي تا. ركزوا معايا مزيان عاد بلس بتي تا. حاولوا تركزوا معايا فيكم. هنا قلنا زد بريم اون فونكسيون دو زد. دونك مباشره نجيو للمساله بغيتي تكملها كتكملها مكاينش مشكل. بغيتي ترجع للسؤال السابق تعوض زد بريم بسي بريم وزد بسي ما كاينش مشكل. داكا كاينه كون فيريفيكاسيون كنديرو لا فيريفيكاسيون انا ما عنديش مشكل. بتي سي موان بتي تا بتي سي راه عندنا وبتي تا راه عندنا صافي. ونحسبوا هاد العجب هذا نشوف شحال تعطينا. بتي سي شحال عندنا هنايا هي 7 موان 3 اي موان بتي تا يعني موان 3 بلس اي عاد هنا بلس بتيتا اللي هي 3 موان اي. هادشي راه كنتعطل لا اما غادي تزرف في الامتحان ولا طريقه بحال بتي سي بريم. هذا حسبناه لقيناه هو اي. ركزنا افيك ليكسبونسيال ديال اي بي سور 2 لقيناه هي اي مباشره. دونك هنا 7 موان 3 تعطينا هي 4 موان 3 اي بلس اي هي موان 2 اي ها هي بلس 3 موان اي بلس 3 موان اي. نجيو هنايا اللي هي سي بريم. هنا 4 فوا اي سي 4 اي ها هي موان 2 اي كاري. اي كاري سي موان 1 مع الموان سي بلس هي بلس 2 بلس 3 موان اي. صافي نجيو هنايا ها هي بتي سي بريم ايت ايغال 4 اي موان اي هي شحال 4 اي موان اي شحال قلنا هي 3 اي و 2 بلس 3 سي 5 داكا. دونك خاصها تعطينا 5 بلس 3 اي ها هي 5 بلس 3 اي. دونك هادي هي وصلنا ليها ها هي مزيان.
هذه ميثود باش دير هاد لا ميثود ديرها ما بغيتيش غادي تجي هنا وتقول لي ميثود هاهي ميثود نيميرو 2 ممكن دير هذه ميثود 1 تقدر دير هكا ميثود 2 تقول لي اون ا ديجا دابخي لا كيسيون بريسيدونت زد بريم ايت ايكال اي زد داكا شحال لقيناها لقينا اي زد نشوفها لقينا اي زد بلس 2 موان 4 بلس 2 هي بلس 2 موان 4 اي دونك هنايا عندك لا روتاسيون غادي تقول هنا اون رومبلاس زد بريم غنعتبرها هي سي بريم ونعتبرو زد راه هي سي صافي وتعوض تولي هنا بحال هكذا سي بريم ايت ايكال هي اي فوا شحال فوا سي بلس 2 موان 4 اي وتولي سي بريم ايت ايكال اي فوا سي ها هي اي فاكتور بتي سي هي 7 موان 3 اي بلس 2 موان 4 اي ايت ايكال هنا تعطيك 7 اي هنا موان 3 هي بلس داكوغ 3 بلس 2 موان 4 اي ونحسب 3 اي موان 4 اي شحال هي بطبيعة الحال 3 اي وهنا 3 بلس 2 سي 5 ها هي 5 بلس 3 اي 5 بلس 3 اي بغيتي هاد لا ميثود بغيتي هاد لا ميثود كلشي بجوج بحال بحال ولكن لي افيكاس راه هي هادي ها باش نكونوا واضحين يعني ريداكسيون بجوج صحاح كنقولوا ماشي خاطئين هادي صحيحه وهادي صحيحه ولكن لي افيكاس يعني كتبين راسك بانك فاهم في الامتحان حيت انت قال لك فيريفيي جوج خطرات فيريفيي كو سي بريم ليماج دو سي بار لا روتاسيون ار هاي درناها و اون ميم طون قال لك فيريفي كو سي بريم راه خرجت لينا دونك درت هنا لي دو كيسيون اون ميم طون هنا ما درناش واحد فيريفيكاسيون بحال علاش دينا السؤال اللي قبل بحال درنا هنا ديديكسيون دونك ما يقول لك ديدوي تقدر دير هادي المهم راه بجوج صحاح راه يتحسبوا لكم في الامتحان الوطني ولكن انا من الافضل عافاكم ديروا هاد لا ميثود هادي نمشيو لا كيسيون سويفونت alors pour la question C la dernière question في les nombres complexes on lui a montré que petit c prime moins b sur petit c moins petit b est égal à 1 demi i هذه السؤال الاول قال لي et en déduire que يعني بغينا déduction que le triangle BCC' est un triangle rectangle بطبيعة الحال et la distance BC est égale à 2 fois la distance BC'. Donc هنا عندك 3 questions. question الاولى خصنا نبينو العبارة الاولى نبينو التريونغل بانه راه ريكتانغل ونبينو هاد لا ديستانس هادي صافي هاد ايكاليتي دونك نجيو هنايا اول حاجه نبدا اون ا بتي سي بريم موان بتي بي سور بتي سي موان بتي بي تيغال بتي سي بريم راه عندنا لقينا ديجا غير دابا في لا كيسيون بريسيدونت اللي هي 5 بلس 3 اي 5 بلس 3 اي موان بتي بي ها هي 3 بلس اي شي كامل بتي سي ها هي بتي سي هي 7 موان 3 اي موان بتي بي اللي هي 3 بلس اي صافي وكنحسبو هنا 5 موان 3 سي 2 3 اي موان اي 3 اي موان اي سي بلس 2 اي ها وحده شي كامله 7 موان 3 سي 4 موان 3 اي موان اي سي موان 4 اي مزيان هنايا داكا دونك هنا إلا عملتي بواحد لو دو إلا عملنا بدو هنايا وعملتي الفوق حتى هي بدو شنو تعطينا هنايا عملنا بدو الفوق تعطينا 1 بلس اي ها هي صافي مزيان ولا عملنا هنايا بدو غتعطينا هي 2 موان 2 اي باش نختزلو وغتعطينا هاد المسألة هادي اللي هي 1 بلس اي سور 2 موان 2 اي صافي مزيان ونضرب هنا في الكونجوغي تولي هنا 1 بلس اي ها هي فاكتور ديال 2 بلس 2 اي داكا وهنايا 2 موان 2 اي فاكتور ديال 2 بلس 2 اي ضربنا هنا في الكونجوغي غتعطينا 1 فوا 2 سي 2 بلس 2 اي عملية النشر اي فوا 2 سي 2 اي اي فوا 2 اي سي بلس 2 اي كاري اللي هي موان 2 شي كنقسمو على شحال 2 à la puissance 2 moins 2i le tout à la puissance 2 identité remarquable. Chaque lié moins 2 à 2 quand il y a 2i plus 2i c'est 4i 2 carré c'est 4 2 carré c'est 4 i carré c'est moins 1 يعني هي تعطينا هنايا هي موان داكور هي موان 4 موان 4 مع الموان هادي سي بلس 4 غتعطينا هنايا هي 4i sur 8 ونختزلو 4 مشات مع 8 شحال بقات لي الفوق بقات ليا 1 ولتحت جوج مضروبة في اي هي 1 دومي اي هادشي اللي غنوصلو ليه صافي نمشيو لا كيسيون سويفونت اللي طلبو مني هنايا
on déduit que le triangle BCC' est rectangle, d'accord. On dira en même temps. Alors ركزوا مزيان. نجيو هنا نكتبوا المعاود ثاني غنحاول نديرها بالمغرب باش تعرفوا في السؤال. on a ركزوا معايا عافاكم مزيان. قلنا هنا عندنا ديجا petit c' moins petit b sur petit c moins petit b est égal à 1 demi i. ها وحده. دونك هنا نمشيو شويه شويه نمشيو نحسبوا. دونك نديروها en même temps. غنجيو هنا نديرو لو مودول ركزوا معايا مزيان de petit c' moins petit b sur petit c moins petit b égale le module de 1 demi i. صافي مزيان. وهنايا لو مودول شحال يعطينا هو 1 ديمي. ها وحده. واخا من بعد نشوفو هنايا لارغيمون اللي عندنا غنكتبو هنا بويسكو هذا عندنا بتي سي بريم. ركزو معايا مزيان. غنكتبو هنايا بتي سي بريم موان بتي بي. هنا بتي سي موان بتي بي est égal à 1 demi i appartenant à ir plus. شفاش يعني ir plus؟ يعني un nombre imaginaire pur ولكن بوزيتيف. يعني في الحالة كنعرفو بأن لونغل كتكون عندنا هي بي سور دو مباشرة. حنا براهنا لها ونجيو نكتبو ايكيفالون. ركزو معايا لا ريداكسيون. هاد لو موديل يعني هي لا ديستانس غنديرو نفرقوهم بتي سي بريم ها هي موان بتي بي بوحدها. وهنا عاوتاني لو موديل ديال بتي سي موان بتي بي بوحدها est égal à 1 demi. صافي مزيان. وهنا لونغل قلنا بي سور دو يعني لارغيمون ها هي l'argument de petit c' moins petit b sur petit c moins petit b congru pi sur 2 modulo 2 pi. عاد نجيو لآخر حاجة هنايا نحاولو نكتبو هنا عفاكم ها هي équivalent. آخر حاجة نديروها بلون مغاير. هنا لا ديستانس لا تعطينا الفوق تعطينا هي بي سي بريم ها هي sur بي سي est égal à 1 demi. اش كتعني هاد الهضرة هادي؟ بأن لاحظوا معايا جوج بي سي بريم كتساوي بي سي. يعني ممكن تجي هنا تكتب ليكيفالونس عاوتاني بأن غنكتبو هنايا équivalence que BC est égal à 2 BC prime. هادي الأولى اللي خرجنا هاي ديال لا ديستانس. ولونغل ما نخليوهاش هكا نكتبو لونغل على الشكل هذا عافاكم. نبداو ديما لاحظوا معايا هاد لابارتي كتكون هنا هي اللي لتحت. دونك كتكون بي ولا نديرو هنايا هي سي بي يعني بي سي. وهنا نديرو بي سي بريم. صافي مزيان. هادي هي لونغل congru pi sur 2 modulo 2 pi. دونك هادي لا رياكسيون ديال لا كيسيون عافاكم. هنا سالينا ليكزارسيس نيميرو 2. واللي ما فهمش شي حاجه في الرياكسيون شي حاجه يقول لي في لي كومونتير مرحبا. بالنسبه للوتر اكزارسيس نديرو فيديو اخر ان شاء الله.